السلام عليكم، معكم سارة في المطبخ. اليوم وصفتنا بالمقلاية ومن دون فرن، من دون أي تخمير ومن دون عجن. عجينة رائعة كتير حتسهل عليكم بالمطبخ. قوامها كتير حلو، بيروح وبيجي معكم مثل ما بدكم، قوامها بيعذب أبدا. والأحلى من هيك إنها بتطلع معنا كتير طرية وما بتطلع ناشفة أبدا. تابعوا الفيديو للأخير حتى تشوفوا مكونات هيدي العجينة وطريقة عملها. وإذا بتحبوا تشوفوا فيديوهات مشابهة ووصفات تسهل عليكم بالمطبخ، ما عليكم إلا تشتركوا بالقناة، تضغطوا على زر الجرس حتى يوصلكم كل جديد. نبدأ بأربع حبات من البطاطا حجم وسط، بنسلقهم بشكل كامل حتى يصيروا كتير مستويين عنا، ومن بعدها بنصفيهم من المي وبنهرسهم. البطاطا عندي ملحة بس سلقتها. هالعجينة المكون الأساسي فيها هو البطاطا، فعلا عجينة رائعة، ما حقدر أوصف لكم إياها حتى تجربوها وأنتوا تعرفوا قديش رائعة. كتير سهلة بالشغل، كتير بتسهل علينا بالمطبخ، بتعطينا نتيجة كتير حلوة، بتطلع كتير طرية، ما بتطلع ناشفة أبدا. وهيك بعد ما هرسنا البطاطا ما بيكون فيها أي تكتلات، بدنا نضيف عليها بيضة، بخفقها على جنب شوي حتى دغري تمتزج مع البطاطا. منضيف البيض، منملح شوي حسب الرغبة، ما بدنا كتير ملح، إذا نحنا ضايفين ملح للبطاطا هي عم تنسلق. نخلط المكونات مع بعضها. مجرد ما اختلطوا شوي منبلش بدنا نضيف الطحين. عندي هون من كوب لكوبين طحين بدنا نستعمل، ما بنستعمل دغري الكمية كلها دفعة واحدة لأنه أنواع الطحين بتختلف. والأهم من هيك إنه أحجام البطاطا عنا ما حتكون نفسها ذاتها، كرمال ما تنتزع معنا الوصفة أو تتغير النتيجة وتطلع كتير ناشفة. ضيفوا الطحين شوي شوي، هي هيك ما بدها عجن، هي بس بدها خلط وآخر شي شوي بالإيدين. فنحنا بنضيف الطحين شوي شوي على النظر، حيبين عنا امتى نحنا بدنا نوقف. الحلو انه ما بدها ابدا اي تعب، هي لحالها بتبين علينا. البطاطا والطحين حيمتزجوا شوي شوي مع بعضهم اكتر ليعطونا قوام لين وطري كتير. ولو ضلت عم تلزق عنا ما مشكلة، لانه احنا اخر شي بدنا نضيف الزيت، وبالزيت بدنا نغلفها حتصير ما تلزق عنا ابدا. واللي بيعجبني كتير كمان بهيدي العجينة انه جزء كبير منها هو من البطاطا المسلوقة اللي هي اصلا مستوية، فما بتاكلوا هم شي يطلع معكم معجن من جوا او منه مستوي، لانه جزء كبير منها مستوي، فبتاخد وقت قليل بتكون مستوية عنا، ما علينا الا نحمرها شوي. وهلا بهيدي المرحلة بس خلطنا الطحين والبطاطا سوا، نوصل لمرحلة منلاقيها كامشة على بعضها بس بعدها شوية بتلزق. هون ما بناكل هم ابدا، ما في داعي نضلنا عم نضيف طحين، بشوية زيت زيتون او شوية زيت نباتي منغلف العجينة بهيدا الشكل. شايفين شو لينة بالإيد؟ فظيعة عن جد، كتير لينة وكتير طرية. منغلفها من كل الجهات هيك بس تحسوا انه خلص هي كمشت على بعضها، بس شوي عم تعذبنا بالتشكيل بالايد. بهيدي المرحلة منضيف الزيت، وما منضيف كمية كبيرة، يعني على النظر مثل ما شايفين، بشكل نقدر نشتغل فيها وما تلزق بايدينا وما تضيقنا. هيدا القوام النهائي. وكمان كل ما تبرد شوي عندكم اكتر، كل ما حيصير قوامها كمان اسهل بالشغل اكتر. وتبرد قصدي بمعنى تصير بحرارة الغرفة، لانه هي حتكون دافية قبل، مش تبرد انه نفوتها على البراد. هلأ بمقلاية دهنتها زيت، بدنا نضيف أول نصف من العجينة على جنب. أكيد بدنا نخلي شوية زيت معنا، بس مسحة واحدة بالإيد كافية إنه نمدها كلياتها، ما في داعي أكتر. شايفين شو سهلة بتنمد معنا بسهولة؟ كلياتنا بنعرف قديش العجين أصعب شي فيه، بس تكون معنا عجينة قاسية وصعب تنمد أو قوامها ما كتير حلو ناشف. هيدي العجينة كل مرة حتعملوها إن شاء الله كل مرة حتطلع معكم طرية وسهلة كتير بالشغل. وإذا لاحظتوا حطيت شوية مساحة على الأطراف، كرمال بس بدي أحط الطبقة التانية بعدين أقدر طبقهم على بعضهم وما يطلع معنا شي لبرا. وهلأ طبقة من قطع المرتدل، فيكن تستعملوا أي نوع متوفر عندكم. كمان اللي ما بده مرتدل فيه يحط دجاج، فيكن تحطوا الحشوة اللي انتو بدكن إياها جوا الفطيرة. وفوق طبقة المرتدل ححط قطعة بندورة صغيرة مفرومة ناعم، مع قطعة فليفلة خضرة صغيرة مفرومة ناعم كمان، 10 حبات زيتون تقريبا مقطعين، فيكن تستعملوا زيتون قد ما بدكن على النظر، 4 قطع من جبن المثلثات، فيكم كمان تستعملوا أي نوع جبنة بدكن إياه. وقطع الجبنة منقطع مكعبات صغيرة.
للبهارات بدنا نص ملعقة صغيرة حبق مجفف، ربع ملعقة صغيرة بابريكا، ربع ملعقة صغيرة توم بودرة، وربع ملعقة صغيرة بصل بودرة. نخلطهم بهيدا الشكل حتى يتوزعوا عنا بشكل سهل. ومنبلش نوزع كل المكونات. هلا في شغلة، ما ضروري نستعمل كل الكمية اللي نحن قطعناها، دايما على النظر، لأنه في كتير اشياء بتتغير معنا من الأحجام، فمنضيف شوي شوي نحن حتى نشوف إنها كافية. أهم شي إنها ما نتلي على الأطراف، لأنه على الأطراف بدنا نطبقها على بعضها كرمال ما يطلع معنا الحشوة لبرا. البهار اللي ما متوفر عندكم فيكم تستغنوا عنه، تستعملوا نوع تاني بداله. كمان المكون اللي ما متوفر عندكم فيكم تكملوا الوصفة من دونه، تعوضوه بمكونات تانية. وللي عم يتساءل إذا بهيدي العجينة بيظهر عنا طعم البطاطا، طبعا بده يظهر لأنه هو أخذ جزء كبير، بس الطعم كتير طيب، كتير حيعجبنا فيها. بس جربوها حتعرفوا قصدي، فعلا طعم لذيذ جدا. منحط كل المكونات ومن بعدها منملح حسب الرغبة. وفوق هيدي المكونات حأرجع حط طبقة تانية من المرتدل. فإذا ملخص هيدي العجينة للي أول مرة عم يعملها، أهم شي بآخر مرحلة وبس بدنا نشتغل فيها تكون إيدنا ممسوحة بالزيت، هيك بنكون مرتاحين كتير، ما بتعذبنا أبدا، وبتساعدنا كتير بالمد، وبتكون نتيجة كمان كتير حلوة معنا. هلا الطبقة الفوقانية اللي بدي مدها كرمال سهل المد عندي، بجيب صحن على قد المقلاية اللي عنا اياها، بنمسحه بالزيت كرمال ما تلزق عنا، ومنمدها بهيدا الشكل. كتير سهل مدها، ما بتاخد ابدا اي جهد واي وقت. مهم تنمد معنا، ما حتقلب معنا بشكل كامل ودغري تكون جاهزة، بس بنكون سهلنا علينا جزء كبير. نرجع على المقلاية منمدها نحنا على الحاجة. وهيك الطبقة التانية منحطها فوق المكونات، شوي حيتغير شكلها بس بدنا نقلبها، ما حتضلها دائرية بشكل كامل. نحنا منصير منرجع منوزع بإيدنا، بس كتير سهلنا عليها، أحسن منحطها شقفة شقفة ونتعذب بالتوزيع. المحل اللي منحس إنه مال عجين أكتر لألو منشيله بهيدا الشكل ومنحطه على الجهة التانية ومنوزعها. هي كتير بتمد لحالها بشكل سهل، فحتتوزع عنا بسهولة. ومنسكر الأطراف مثل ما شايفين، الأطراف اللي نحنا تركناها فاضية من تحت حتتسكر بسهولة من فوق. منضلنا مكملين على نفس الخطوات حتى نوزع بشكل متساوي كلها على بعضها. مثل ما شايفين عم شيل من هون شوي وحط هونيك شوي، اتأكد انها تسكرت من كل الجهات، وهيك بتكون صارت جاهزة عندي. وهلأ بدنا نحطها على النار. منحط غطا على المقلاية، ضروري الغطا، وبدنا نحطها على نار كتير هادية، ما بدنا نقوي النار ابدا، لانه بدنا نتركها لمدة 15 دقيقة حتى تاخد شوية لون ذهبي من تحت. وكمان في حال قلبتوها تتشوفوا اللون وحسيتوا اسا بدها، فيكم ترجعوها بكل سهولة ترجع كمان تكمل استواء، وهي حتستوي عنا كمان بسرعة. نحن عم نحطها هيدا الوقت حتى تاخد لون عنا اكتر. هلأ بعد مرور 15 دقيقة مثل ما شايفين على الأطراف بلشت تنشف شوي. بنحط الصحن بهيدا الشكل وبدنا نقلبها حتى نرجع نحطها على الجنب التاني كرمال كمان ياخد لون عنا. بس على العجلة نسيت امسح الصحن بالزيت، فشوي عذبني لارجع انا على المقلاية. كرمال هيك بس بدكم تعملوها ما تنسوا تمسحوا الصحن بالزيت كرمال دغري تنقل معكم وما تعذبكم. هلأ بعد ما قلبناها على الجهة التانية نرجع بدنا نخليها تتحمر. هون خطوة اختيارية، فيكم تقدموها مثل ما هي، وفيكم كمان تحطوا عليها جبنة. الجبنة بتعطيها قوام حلو، طعم طيب، وكمان شكل كتير حلو. عم بستعمل هون شرائح جبنة قش قوام، فيكم تستعملوا موتزاريلا، فيكم تستعملوا اي نوع، ما ضروري شرائح. كمان بتحطوا اللي انتو بدكم اياه على الوجه. وفوقها ححط قطع بندورة دائرية تعطي شكل كتير حلو، كمان طعم طيب. واخر شي رشة اوريغانو على الوجه. هلا بدنا نرجع نغطي عليها ونرجع كمان نحطها على النار لمدة 10 دقايق تقريبا حتى ترجع تاخد لون شوي من تحت. مثل ما قلنا قبل، نحن هون ما اكلين هم انه بدنا اياها تستوي، لانه هون اغلب الجزء مستوي من البطاطا، نحن بس عم نشتغل على الطحين. نحن هون بس عم نعطيها شوية لون لتعطينا طعم اطيب. وهيك صارت جاهزة عنا، بتتقدم دغري هي وساخنة. طعم رائع جدا وريحتها كتير حلوة. حشي القطعة قدامكم مثل ما شايفين جواتها شو حلو، الحشوة كتير حلوة جواتها. الأحلى من هيك انها كتير سهلة، ما بتاخد ابدا اي وقت منها. وصفة شكلها كتير حلو بالتقديم، وطعمها كتير طيب، وطريقة عملها كمان كتير سهلة، وما بدها تعقيدات كتيرة حتى تطلع معنا.
بتطلع معنا كمان طرية بقوام كتير حلو. فعلا كتير بنصحكم تجربوا هيدي الوصفة وتعطوني رأيكم فيها. ونقطة ما قلتها قبل، يفضل تستعملوا مقلاية ما بتلزق كرمال ترتاحوا بالشغل وماشي يلزق عندكم وتتعذبوا بالوصفة. وهيدي القطعة عن قريب مثل ما شايفين طبقة البطاطا الفوقانية والتحتانية مع الحشو متناسقين، قوامها كتير حلو، منا كتير سميكة ولا كتير رقيقة، والطعم رائع. والأحلى من هيك بس تجربوها حتعرفوا قصدي، العجينة كتير طرية ورطبة، ما بتكون أبدا ناشفة عنا. فعلا كتير حتعجبكم، بتمنى تجربوها وتعطوني رأيكم فيها. إن شاء الله يكون عجبكم الفيديو. صحتين وهنا.